في المغرب فقط، ما تشوفوش في شي دولة اخرى. انهب 3 المليار وخدا 4 سنين ديال الحبس. وداديه النجاح في اكادير وانزكان، المدير والزوجة نتاعو والنائب الاول والثاني وكور وعطي العور شي 4 ولا 5. اكثر واحد فيهم خدا 5 سنين والباقي 3 سنين على 3 المليار. 900 مواطن مغربي، 900 عائلة كيجمعوا ب4 ريال، وفيهم 200 مهاجر مغربي في اوروبا وانحاء العالم. كاين اللي مشات له 40، كاين اللي مشات له 50، كاين اللي مشات له 60. رئيس وداديه النجاح كان كيبيع البارتما ل4 الناس و5 الناس، بدل البارتما ما يبيعها ب 60 كتباع ب 240 مليون. جمع لهم الحصيصه ومشى. حنا كنتعلقوا غير فين نتفلقوا. علاش انا ما نمشيش نشري ارض برا المدينة؟ ماشي ضروري نتجمع في مجمع سكني، ها الحزاق ها العفن ها طبه ها الرتيله، مولفين بالزحام. خرجوا لبرا المدينة وشري لك 1000 متر ديال الارض ب 20 مليون وبنيها ب 40 مليون، غتهنى من الصداع، واحد ينصب عليك والمشاكل تاع الجيران. هذوك المجمعات السكني كيتجمعوا فيهم غير هذوك المشوفجين. اما هاد المهاجرين اللي تنصب عليهم الاغلبية ديالهم ساكنين في الديور نتاع البلدية في اوروبا، الطبات كيجريو الفيران، وباغي يمشي يشري في المغرب وهو غيموت هنا، كيشريها وكيخليها يسكنوا فيها الجنون.